مرحبا بكم الناس الكل. خذيت كاس تاي من مكان، فلقيت انه التاي مكتوب عليه تاي للا زينه، وهو يعني علامه شهريه على كل حال. لكن المثير في الموضوع هو كلمه للا. كلمه للا هي كلمه امازيغيه في الاصل نتاعها، فهي تقال في بعض المناطق في تونس للا، وفي مناطق اخرى يقولوا لا. فكلمه للا تعني المراه الشريفه والمحترمه، وهي كلمة أمازيغية مشهورة برشا في شمال إفريقيا، في تونس، المغرب، الجزائر وموريتانيا. في المغرب مازالوا يستخدموها لوصف الأميرات، فتلقاها للا سلمى وللا سلوى، فهو بالأساس للأميرات. وفي موريتانيا مازالوا يسميوها مع أسماء الأشخاص، فتلقى على سبيل المثال اسمها أميرة لكن يزيدوا لها كلمة للا، فتصبح اسمها للا أميرة بنت كذا. ففي تونس للأسف الشديد أنه الكلمة هذه ماشية وتندثر، لأنه كانت مشهورة برشا في تونس، كيف كنا نحكيو بها برشا الكلمة هذه في تونس، وهي للا. فهي نوصفوا بها المرأة كي تبدا باش نحكيو معاها نقولوا للا فلانة، أو للا فلانة جاية. حقيقة كلمة رائعة وحلوة، فيها برشا احترام للمرأة وتقدير للمرأة. فمصاب لو كان الكلمة هذه ترجع يعني لثقافتنا نحن في تونس، خاصة أنها هي الثقافة الدارجة متاعنا، ونعرف اللي الدارجة متاعنا هي اللغة الأمازيغية بالأساس. فحقيقة كلمة تعبر برشا على احترام المرأة في تاريخنا وفي جذورنا.